السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. هانتوما كما كتشوفوا جينا نديو البقرة، وهذا هو البلاصة اللي كنت قلت لكم عليها فيها البابونج. شوفوا تبارك الله، شوفوا تبارك الله كي دايرة الدنيا زوينة، كاع خيرات ربي كاينه هنا تبارك الله. هانتوما كما كتشوفوا حنا جينا عند البقيره، ها هي كتشوف فينا كتسنى فينا باش نديوها. ايوا هانتوما شوف كيف ما قالت لي واحد المتتبعه في commentaire، قالت لي راه كيليق حتى السموم. شكرا على هذه المعلومة هذه، ما كنتش عارفاها. الله يفك حيله على خير. هذه بقرتك ماشي بقرتي، هذه بقرت لاله مينه قريبه تولد، دعوا معاها ان شاء الله بالفكاكه بخير وعلى خير يا ربي. كتشوف في مولاتها اش بغاتني انا تبارك الله. الله يصلح حالك. وصلنا لنهاية الفيديو والمشاهدين، كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسونيش من البصيمه الله يسهل عليكم، والاشتراك فضلا ليس امرا. وكنتمنى لكم بداية اسبوع موفقة ان شاء الله للجميع، والسلام عليكم.